أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. सलाम भी कर रहे हैं। हाँ बिस्मिल्लाह अल्लाह चलें यल्ला से भी अंदर أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على كبر يا حجي كبر يا حجي حي على
الحمد لله العلي الخبير، لا راد لأمره ولا معقب لحكمه، والصلاة والسلام على عبده ومصطفاه سيدنا ونبينا محمد خيرة خلقه وخاتم رسله وعلى آله وصحبه. أما بعد، فإن الله تعالى يقول: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وفي هذه الآيات دلالة على أن فعل الطاعة ييسر إلى طاعة أخرى، وفعل المعصية يدفع إلى معصية أخرى، وعلى أن الله عز وجل يجازي من قصد الخير بالتوفيق له، ومن قصد الشر بالخذلان، وكل ذلك بقدر مقدر. معاشر المسلمين، الفرق كبير والبون شاسع بين من يعمل خيرا فيطيب سعيه ومن يعمل سوءا فيخيب سعيه. فلما بعث النبي صلى الله عليه وسلم إلى أهل بئر معونة القراء 70 ليعلموهم، عرضوا لهم فقتلوهم قبل أن يبلغوا المكان. وأتى رجل حرام بن ملحان قال أنس بن مالك من خلفه فطعنه برمح حتى أنفذه، فقال حرام: فزت ورب الكعبة. وأنزل الله تعالى في شأن هؤلاء العظماء الذين قتلوا قرآن يتلى: إنا قد لقينا ربنا فرضي عنا وأرضانا، ثم نسخت تلاوته. فانظروا حرص الصحابي الجليل حرام بن ملحان رضي الله عنه على الشهادة وفرحه بنيلها، وقد حصل بفضل الله ثمرة غرسه وفاز ببغيته. وهؤلاء القراء الذين عاشوا على هدى أفلحوا، ولما لقوا ربهم أكرمهم وأحسن وفادتهم ووفاهم أجورهم ورضي عنهم وأرضاهم. ولما تمام الله أشهد أن لا
रवान है हजूर चल Allah.